شوف هاي محل خالد محل خالد جد نصف ما بقى هذا برقي صار جوا على بالي قال والله احترم. هذا ليش ما رحتوا يا حقي؟ شوف هاي محل خالد محل خالد جد نصف ما بقى هذا برقي صار جوا على بالي قال والله احترم. طقت اول مره الضوء بعدين صوت اوه شو اسمه